مسار الدعوة فيه بلاء وفيه أشواك وفيه آلة، فإياك أن تعيش بردود الأفعال. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا ما يعيشوش بردود الأفعال، وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. رد الفعل يقزمك، بصح المبادرة ترفعك، وهذه معروف بروفيرب بالفرنسية، معروف هذا، لاكسيون لا رياكسيون. لاكسيون تخليك ذا قيمة، ولا رياكسيون تردك ان اوبجي. خاطش انت كي ترد الفعل، ذاك الفعل اللي رديته ماشي انت درته داره لي دمرك. انت زعما كدروك واحد دار فعل فعل وانت انفعلت في الصرف، تنفعل ردا على فعله، اذا فعله هو الذي دفعك للانفعال، تسمى هو اللي دمرك. هرست دارك ولا طلقت زوجتك ولا ضربت ولدك على حيط، هو دمرك. اذا الفعل ليس فعلك، انما فعله. اذا انت ضعيف وانا ضعيف. اقوى الرجال هو اللي ما يعيش بردود الافعال، واقوى الدول هي اللي ما تعيش بردود الافعال. ما تعيش بردود الافعال. كاين دول اللي ندير فيها ما ندير وراهي صابره في قرن مازال ما ردتش الفعل، وعندها تكنولوجيا وعندها باه ترد. لكن وربي سبحانه ولله المثل الاعلى، ربي سيفتهاك، ربي حليم لا يعاجل العاصي ويطلق لك العنان. ربي يطلق لك الطرفه، يقول لك روح روح زيد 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 زيد، بصح نهار اللي يضربك ضربه ما كاش ما يلقطوا في البنادم. واللي قرا سوره البروج تشوف هذه تاع ما كاش ما يلقطوا. وانك لعلى خلق عظيم، فابقى عظيما يا محمد صلى الله عليه وسلم. اقعدها فستبصر ويبصرون، معناه سترى عاقبتك وعاقبتهم وسيرون هذه العاقبه. غادي في العاقبه نشوفوا شكون كلها العقائب. فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون، يعني وين فيكم راه مفتون مجنون، انت ولا قريش؟ قريش راهم يعايروا فيك، باك نشوفوا شكون المجنون في الاخير. بأيكم المفتون. ان ربك، علم الله ذا يطمئن ترد الامور لعلم الله. تسمى واحد راه يحقر فيه يهدر فيه، لا بغيت تصبر لا بغيت تصبر، قول ربي راه يعلم به تريح. خاش ربي يدافع عن الذين امنوا، غادي يطرطقه في دوره من الدورات، مساله وقت. تعيا تعاقب فيه انت ماشي كيما ربي، ماشي كيما ربي. ربي خير له العقوبه الانسب. وشحال من واحد مدوده ربي بالعقوبات وماش عابي بالظلم تاع الناس. ها خطره يصبح ولد مريض، ها خطره المراه مبيض بها عمليه مع الدعوين، ها خطره ميجابز، ها خطره في الخدمه مطردين الى اخره. لا داعي سي محمد، قد نهينا عن هذا قبل. هذا تشويش للدرس، الله يجازيك خير، بارك الله فيك. هذه الافعال تفعل قبل الموعظه. بأيكم المفتون. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين. شوف، ضل عن سبيله جابها جملة فعلية، ضل، والمهتدون جابها بالإسمية، لأن الإسمية تفيد الثبات والثبوت معناه، والفعلية تفيد التغير والتذبذب والتجدد. هذا ليه؟ لأن الإنسان يكون عنده مبادئ يكون ثابت، وكيكون عنده تذبذب يجي الفعل. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا، وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون بالإسمية. معناه المنافقين يقولوا أصحابهم احنا ما زلنا ثابتين على الكفر، هيك قدامهم نديروا روحنا مؤمنين، نتذبذب، لأن الجملة الفعلية فيها التذبذب والتجدد، والأخرى لا. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله، فمهما ظلمت يا أخي فاعلم أن الله يرى الظالم ويرى المظلوم، ويعلم متى ينتقم للمظلوم من الظالم. ما كان ما دخلك أنت، لأن ربي يكون يدير عليك لفسدت السماوات والأرض ومن فيهن،
ربي عنده حساباته وحده وتخطيطه وحده وتدبيره وحده، ويعرف متى يعلم متى يتدخل، متى يتدخل ومتى يحلم ومتى يملي ومتى يمهل. هذا الله. انت عليك طريق الدعوة والصبر. قال إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين فلا تطع المكذبين. زوج تاع لا تطع، خاطر المكذبون شا كانوا يديروا؟ يكذبوا بالوحي. قال هذو تخاريف راه جايبهم محمد صلى الله عليه وسلم، أساطير الأولين، وإلا ما من بعد ينزلوا خاطر بداها يقول لك صح سيدي ما نكذبوكش بصح بدل شويه في القرآن، ائتي بقرآن غير هذا أو بدله. صح سيدي اعبد آلهتنا شويه ونعبدوا إلهك شويه، صح ما تعاودش تعاير الآلهة تاعنا وما نعذبوش أصحابك. مفاوضات، مفاوضات على حساب العقيدة، على حساب العقيدة. ومع الأسف المسلمون مؤخرا تحت ضغط الحضارة الغربية انجروا إلى هذه التنازلات التي لا تجوز. هذه ماشي في الشريعة، هذه تنازلات في العقيدة. في العقيدة الناس تتنازل، وما يشقاش نذكروا راكم تشوفوا كاع الأمور هذه الإبراهيمية والهم لك حل إلى آخره. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. قال هذا مسلم يوالمنا، مسلم يوالمنا هذا، إذا لاتخذوك خليلا. صح لا؟ هذا مسلم خشين، شيء خشين يعرض الإسلام كما يريد الله. والله ما يبغونا سوى راك تكلم. هذا ربي خبرنا باللي يكرهونا، يكرهونا في كل المجالات، كل المجالات ما يبغيش تطلع أنت مسلم تقعد لتحت، في الاختراعات، في الجانب الثقافي، في الجانب الفني اللي احنا هذا يقول لك لا يليق انت ولد محمد صلى الله عليه وسلم تقعد لتحت. وبين لاخذتو كيفاه ولن ترضى عنك لن تأبيدية يهود ولا النصارى حتى مشي تتبع وملي تتبع ملتهم. كي تولي نسخة طبق الأصل يرضوا عليك بصح يصنفوك باللي دوزيام دوغري. تا الصنف الثاني واه ماكش دوريجين منا، لا انت داخل داعي، حنا رضينا عليك عطيناك الناسيوناليتي نخدموا بيك، نخدموا ذا القنت. هذا ودوا ماشي احبوا من الموده، ودوا لو تلاين وتلاطف فيلاينون ويلاطفون من المداهنه، ودوا لو تدهنوا فيدهنون. كون تتنازل انت هما ثاني يفرحوا في العقيده. ودوا لو تدهنوا فيدهنون. نعاملك تجاريا، نعاملك رياضيا، نعاملك اجتماعيا، صح ارجع انا مسلم وانت كما سماك ربي كافر، ما نجيش انا نسميك تسميه اخرى. يسبح لله ما في السماوات وما في الارض، له الملك وله الحمد وعلى كل شيء قدير. هو الذي خلقكم فمنكم كافر ومنكم مؤمن. بين بدل لنا المصطلحات، هذا كلام ربي. وإن خفتم عيلة لخفتم الفقر فسوف يغنيكم الله من فضله. هو الرزاق، هو الرزاق. إذا ما تطيحهمش وما تداهنهمش على حساب العقيدة يا محمد، راح على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ودوا لو تدهنوا فيدهنون. ولا تطع كل حلاف، لا يحلف بزاف، اللي عنده الحق ما يحلفش. صاحب الحجة لا يحتاج إلى أن يثبت الحق بالحلف، صاحب الباطل هو اللي أكده بالحليف. وهذه قال لها جاية صيغ مبالغة. ولا تطع كل حلاف
طبعا هنا هذو جماعة ولا واحد؟ في إقراء كان واحد أبي جهل لا تطيعه واسجد واقترب. هنا اختلفوا المفسرين إلى الوعاص بن وائل ولا أبو جهل ولا الوليد بن المغيرة ولا شكون ولا غيرهم. قالوا العموم ولا تطع كل حلاف مهين من الهوان. ربي هنا قال لهم ما عندكمش قيمة، القيمة يديرها لك الإيمان والإسلام. بلا إيمان بلا إسلام أنت مهين عند ربي. إلا رفدوك في الدنيا وداروا لك قيمة هذوك المخلوقات اللي كيفك إذن واحد اللي هنا ربي حرز أنت تعظمه، حرز تعظم واحد ربي هانا ربي تتعظمه. مع الأسف علاه كانوا يقولوا المبتدع ما تصنت لاش من يرتل القرآن. هذا الإمام أحمد يقول خشية أن يقذف حبه في قلبك، هذا من جهة الترتيلس. احنا نحبهم على الرطيب ماشي بالقرآن، وماشي مبتدعة كفار ونقدشوهم دايرين تصاويرهم في الديار ومعلقينهم. ولا تطع كل حلاف مهين، كعاقبة الولاء والبراء راهي مدمرة. ولا تطع كل حلاف مهين هماز. والدينا كانوا خير منا، والدينا كانوا يقول لك ما نبكرش ما نشوفش البريطة ويلغوا لهم جاهل. كي يشوف كافر لا بغى بعد عالم في الناوي يقول لك جاهل خاص ما يعرفش الله. هكا يلغى له كافر جاهل بالله. من ولينا تاع دنيا وكلاتنا الدنيا رانا دايرينهم سيادنا والعياذ بالله. ولا تطع كل حلاف مهين هماز. قرينا ويل لكل همازه. هذيك صيغه المبالغه هذه ثانيه، هذه قال هي همازه فعاله وكاين اللي عندها من الصفه المشبهه. هماز على وزن فعال. شهوة طعان يطعن في الاعراض، يطعن في الناس. راه يوصف في ذوك اللي يحاربوا رسول الله كي دايرين مشاء بنميم. يمشي بالنميمه بصح ماشي ماشي مشاء، يظل يجري به يفركت بين المسلمين. ماش كاين يهضروا هذه دوله تحوس تحارب دوله غير الرصاص ما ناش. شكون داير ذا الشيخه؟ شكون دايره؟ خوك يقول لا اله الا الله، تحب اليهودي والرومي خير منه. لا اله الا الله يقول لا بغى داير معاصي ومبهدل وما عاد بقى رايح فيها، بصح يقول لا اله الا الله، بصح يعرف ربي ويحب رسول الله. انا الشيطان وراك رايح الحنا وراك رايح. زيد وهذاك ضرب صابونه واجدين 8200. تعرفوا 8200 قريناها في الجامع نهار اللي شورنا من وسط لاباج نقعد تاع الدرس. شي ما يلعبوش. وهذه فرقه تاع يهود، 8200 معروفه شادير. دورها تفركيت في العالم وضرب جات عندهم الوسيله هذه تاع الفضاء الازرق. دارت ما دارت هذه الذباب هاك بالسماوات كاع ما كاش يردك تشوف في خوك اكثر من الكافر. خضره مع المصري، خضره مع السعودي، خضره مع كاع كل ساعه خضره. والاخر ثاني يشوف فيك هكا. في بالي انا على يقين لو كان الصهاينه يدخلوا للكعبه الناس تستشفى. يقول لك ها المسلمين هيا ها شتون وصلت. ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم. يمشي بالنميم. النميمه اش هي؟ تقطع العلاقات بين الناس، هذا هو النميم. هذو فركتوا الديار، ضروري يفركتوا في الدول. كاين اللي يجي يصلي هو خدمته، كاين بعض النساء خدمتهم التفركيت. هذا الدور. كنت نقول واحد خويا ضرب برا على الجامع كي تشوف عائله مفركته كاين بليسه راهي في وسطهم ولا بليس. يا شيطان اخلا ضربو قبرك كي غادي تروح له. قبرك غادي تسيبها جمر. مشاء بنميم يمشي بالنميمه. مناع للخير يمنع الخير. قد قصه الجنتين، الجنه راهي جايه
اللي منعوا الخير وحلفوا اذا اقسموا لا يصرمونها ولا يدخلنها اليوم عليكم مسكين راهي جايه. هذه نعمه حسيه وهذه نعمه ايمانيه، ورجتها النعمه تاع محمد صلى الله عليه وسلم والوحي. شوف كيف قابلوه كما قابل اصحاب الجنه، الخيرات والثمار اللي عطاها لهم ربي. منعوا المساكين، مناع للخير، يمنعوا الخير. كاين اللي فاني هذه سبيسياليتي تاعه، ماشي ما يديرش الخير، ما يخليش الخير يندار، ما يخليش الخير يندار. مناع للخير. يقسموا في السكاني يشوفهم بايعطوا لواحد يقول لهم لا في اللجنه في لا كوميسيون حرقه. علاه مسكين واحد بايرقوه يضرب فيه برق، لا ما هذا ترقيه وهو عنده الكفاءه بايترقى، صح البنات تكلمت. مناع للخير، اوبستاك تاع خير، باب وين باب بس صور ما يفوتش الخير من جهته. مناع ماشي مانع، انتبه الى الصيغ. مناع للخير، معتد هي من الاعتداء، يقبح على الناس، واثيم يرتكب هو الاثم. شوف شحال عايره ربي ذا. شوف ولا تطيع واحد عدته كل حلاف، وحده ماهين زوج، مشاء بنميم ثلاثه، مناع للخير ربعه، معتد خمسه، اثيم سته، عتل هو غليظ قلبه قاسح جواب، عتل قاسي القلب وفاني غليظ قلبه كما نقولوا عليه ذا غليظ قلبها عتل. بعد ذلك زانيم هو الداعي اللي ما عندهش الاصل. الزنمه هي ذيك اللحمه اللي تزيد في النعجه طرف يميزها على بقيه، يقولوا هذه الزنمه في النعجه زعما ما يشحصوا فيها، ذي اللحمه خارجه زياده. هذا الزاني كاين يقولوا ابن الزينه، وكاين يقولوا الداعي اللي يمشي شريف اللي ما عندهاش اصل، واللي ما عندهاش اصل ما يحشمش على اصله وعلى هذا. وانت كحسب الحيان تراك باطل في المجتمعات. خلينا ما نظروش كي تكون الابناء شرعيين يكون الحياء. يعيا طاير ويولي. الله يلطف بينا اخوتي. زيد ان كان ذا مال وبنين، ان كان ذا مال وبنين. هذه ان كان يعني بسبب، ثم شا وصله قاعد نوصل لما وصل خاطش زاد الدراهم تاعه والولاد، معناها القوه الاقتصاديه والعسكريه. في هذا يزيدوا في دوله تطغى وتولي في هذه الصفات كاع، وفي الافراد كذلك. خاطش الولاد شاهما قوه عسكريه يزادوا لك في القوه، دير بهم الذراع والدراهم فاني تشري بهم الناس. إذا تتلى عليه آياتنا كي يسمع القرآن يقول ذو تخاريف تاع الأولين ما سطره الأولون. كاين لليوم اللي يحاربوا الإسلام يقولوا ذا الإسلام ما يصلحش ضروك، ذا تاع بكري التاريخينية، هذا هو تاع بكري. ويجيب لي ضروك هضرة بكري تطبقها. إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين. شا قال له ربي الجزاء تاعك؟ سنسمه، والوسم هو العلامة. قال له غادي ندير لك واحد العلامة في نيفك اللي راه طاير ونتكبر به. قال له معناه غادي نطيح لك نيفك. كيش يدير له ربي؟ يضربوه في غزوة بدر في النيف وما جاش النيف. قال الخرطوم لأول مرة فاني هذا من غريب القرآن. الخرطوم يكون عند الفيل وعند الخنزير. قال له نيفك هذا غادي ندير لك هذاك لك رافده نقطعه لك. قطعه له ولا ما قطعاش؟ قولان عند المفسرين، كاين يقولوا قطعه، كاين يقولوا جرحه، كاين يقولوا هذه غير يعني كنايه باللي غادي نذلك هذاك النيف. سنسمه على الخرطوم، ندير لك وسمة عار في نيفك. ثم هذا المثل اللي راه جاي
على شكل قصه باقوريش تفهم باللي نتوما جاب لكم ربي نعمه تاع الوحي وسيد النبي باه تفرحوا وديروا فوق رسانكم وتتبعوا ذا الدين اللي جابه. الا انتوما قابلتم هذه النعمه، هذا ابتلاء، ان بلوناهم اختبرناهم، قابلتم هذا الاختبار بالرد والعنف وباسم رسول الله، وصف رسول الله بالمجنون. ثم وصفتوه بالمجنون، انا وصفتكم 8 تاع الصفات، كاين اللي يقولوا 9 اذا تلا عليه، كما اللي يصلي عليه على خطره يصلي عليه ربي 10 صلى الله عليه وسلم. اذا هنا شيء يقول لهم ربي سبحانه وتعالى إنا بلوناهم كما بلونا، قال لهم انتم صالكم كيما اصحاب الجنه اللي عطيتهم ربي جنه، عطاهم ربي جنه ودارت الثمار وحلفوا قالوا مليون، هذو بوهم كان عندهم في الجنه، بوهم كيما تبوهم قالوا بونا كان يلعب كيما يمولف المساكين، وين ما توجد الغله يجوا يدوا، وين ما توجد الغله يجوا يدوا، هذه خدمتنا، حرفكم. اذا شايلين إذاك ما كاش يدي غدوه نبكر ونقلعوها الصباح وما كاش مسكين يجي، وما قبل ما يبكروا طاف عليها طائف من ربك والصارم ذكر 3 خطرات. هنا نقروا الآيات إنا بلوناهم اختبرناهم كما بلونا، كما اختبرنا، فاش ربي يختبرك بالنعمة، ما يختبركش غير بالبلاء، يختبرك بالنعمة، يعطيك سيارة مليحة وشوف واش دير بيه، يعطيك شبوب شوف واش دير بيه، يعطيك منصب شوف واش دير بيه، هكذا. ولكن مسكين إنسان كلا إن الإنسان لا يطغى أن رآه استغنى، يحسب روحه استغنى، هو كاع ما يستغنيش، هو يبقى فقير. يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله. من يزيد صغير يطلب صوالح غير بالبكاء، يجوع يبكي، يتوسخ حاشاكم يبكي باه يعطوه، ما يعرفش يدير والو، ثم يبعد هذاك الفقر ينقص والغنى يزيد، ومن بعد يحسب روحه خصيم مبين. إنا بلوناهم كما بلونا أصحاب الجنة إذ أقسموا، ولا تطع كل حلاف، قابلتها إذ أقسموا لا يصرمنها أي لا يقطعنها، يقطعوا الثمار مصبيحين الصباح، قال نبكروا الصباح ونقلعوا الغلة ولا يستثنون، ما قالوش إن شاء الله. هاد واحد كيقول باين يدير حاجة يقول إن شاء الله، كي ما يقولش إن شاء الله ما استثناش. وكاين يقولوا لا يستثنون، معناه ما كاش مسكين اللي غادي يستفاد. قولان فطاف عليها طائف من ربك، هما وين كانوا؟ وهم النعاس ذل وهم نائمون. قالوا انتم ربي ليه احنا المسلم كيجي يرقد يقرا لا تاخذه سنه ولا نوم، احنا نرقدوا ربي، احنا ضعاف، احنا يجي الرقاد يذلنا، نجي من الجوع تصبر له صح الرقاد يطيحك، كنا ما يخلوكش ترقد 24 ولا 48 ساعه تذوب تولي تدور. اما قال لهم ربي ارسلت عليكم جندي وارسلت على البحيره تاعكم جندي، الجندي اللي ارسلت عليكم الرقاد، وهم ارسلت عليهم وبحيرتكم الجنان تاعكم ارسلت عليه نار ردتها كحل كالصاريم، الصاريم كيف فحم، وكان يقولوا كالصاريم بالبياض، وهذه كلمه تفيد الضد، معناه ولات رماد بيضاء، رماد ولا كحله ولات كاع نار فحم. فطاف عليها طائف من ربك، هذه الآيات تستوقفني دائما سبحان الله، نعيش معها كي نجي فيها. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون، وين ما تشوف واحد يستغول اقرا في الآية وتريح، غادي تتكلم فيك وانت راقد، اقعد راقد. فطاف عليها طائف، شهوة ما نعرف، دودك لا نار حرقتها، كاين مفسرين يختلفوا، ريح جاها حامي، خاطر ربي عنده الجنود، وجنود الله ماشي حاجه كبيره يبانوا لك صغار. فرعون ارسل عليها ربي الجراد، لافياسيون، الطير، القمل لانفوتري تاع الارض، قمل، الضفادع بر مائي يعيش الداخل وبرا، هذا الارمي سيزيان فلوت هذه دمر فرعون به.
ولا يقول له يا ايها الساحر ادع لنا ربك. شوفوا هما تكون فيهم الايات يقولوا له يا ايها الساحر مش يا ايها الرسول. كبر. فطاف عليها طائف من ربك وهم نائمون فاصبحت كالصارين، كحله كي يقولوا بيضه. فتنادوا مصبحين، هما مازال ما شافوش ديك البحيره، بغاو لبعضهم بعض البكره هيا هيا هنوضوا. فتنادوا مصبحين باه يبكروا للجنان باه يدوا الثمار والمساكين، المساكين ما يشوفوهمش. فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم، من الغدو بكروا، أن اغدوا على حرثكم ماشي على جنتكم، خاطر هما حاسبين الحرث تاعهم هو تعبنا احنا حرثنا. أفرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ قال لك مالكش قاعد تسمي واحد زارع، ربي هو الزارع. أنت تحرث دير السبب، بصح هما نسبوا ديك الخدمة كيف التعب تاعنا يدوه هما. أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين أي قاطعين. هو بطلتوا بس صرموا، بطلتوا بين قطعوها بكروا نوض. فانطلقوا وهم يتخافتون، راحوا هما يتخالوا باه ما يسمعوهمش مساكين، هو السميع البصير ماشي يسمعوا. فانطلقوا وهم يتخافتون. وقولي تسمع في ذا القرآن وفهم الفهم، راه يقارن لهم في ذا النعمة الحسية بالنعمة تاع سيدي رسول الله. فاني هما كانوا يتخالوا باه يأذوا رسول الله، وفاني يفكروا باه يأذوا، وفاني ما يخلوش الخير يوصل، ذاك الوحي ما يخلوش يوصل للناس. معنى هذيك بالوحي هذيك الآخرة هذه لا دنيا. أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. ما كاش واحد غادي يتبع رسول الله، هكا قريش يقولوا ما خلوش واحد يتبع، ودورهم يقولوا ما نخلوش مسكين يدي ثمره. ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغادوا على حرد، مذكوره مره في القرآن حرد، كاش كلمه واحده، هذا من غريب القرآن. والحرد يقول الحسن هو الشده والغضب والعزم. ثم شوفوا هذه كلمة الحسن تجمع الأقوال المختلفة تاع الآخرين تاع قتادة وغيرهم من الجادبة. علاه؟ ثم راحوا مغلغلين الصباح عازمين ظانين أنهم قادرون على منع المساكين، وغاضبون وبشدة، كيف احنا نخدموا ذو ياكلوا، احنا نخدموا ذو ياكلوا. وراحوا هم مساكين داير لهم ربي حق، هذاك الحق بالسيف تعطيه لهم، ذاك حقهم مش تمن. شحال من واحد من يمد الزكاة يحسب راه يدير، هذاك حق المسكين من هذا الاول، حقه ما تنويش الفرنك بلا كدير بالخير، حقه صدقه تصدق. فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين. وغدوا على عزم ظانين أنهم قادرون، وغدوا على حرب قادرين تملأ قلوبهم، يعني هذه الضغائن وهذا الغيظ إلى آخره. فلما رأوها كي شافوها قالوا واه هذه مشي تاعنا، بالك ما جيناش بعد الطريق نيشان. فلما رأوها خصبوا لحموا وفهم، قالوا لي جنة تاعنا، صح من بعد قالوا لي أرضنا واه شو قالوا الأولى. فلما رأوها قريش لك تفهم هذه الهضرة تسقطها على نفسها. فلما رأوها قالوا إنا لضالون. هذه العقائد. انت اللي قالوا لا ماناش مدرين هذه الطريق، بصح هذا حرمان من الله. ها الهضرة إلا كاكاك ربي علاه راه داير لك ها كاع ذاك الشيء وما زلت في الخير. بصح إلا ما كاكاكش علاه دوت من كرعيك تتحسب دوت ما غادي لك هذه. بصح علاه خرجوا الطريق الغراوين، علاه الدار راهي تغلي كل يوم، علاه انت حاسب المراشينه ماشي القطره على راهي كاين قعره في الفوق سقم الله وتحبس القطره. هذا شا وكلت ذوك الغراوي؟ مين جبت؟ مين؟ هذو فاقوا يا ودي قالوا مشي ودمنا الطريق،
يا وذا حرمان كيما حرمنا المساكين ربي حرمنا احنا. الذنوب وصلتنا هاك، بل نحن محرومون. قال أوسطهم، واحد فيه الخير، لبدا ربي يدير في جماعة واحد يرد الناس للطريق كيما خوت يوسف، وقال لهم قال قائم لا تقتلوا يوسف، قال بغيت تقتلوا قيسوا في الحاج شويه دوميما كيما يقول، واحد في الوسط كاكي كاتاليزير كيما يقول الروي كاكي. قال أوسطهم، الصحابي قريش فانا تسمع باللي قاعد وكلهم غابنين رسول الله، كل واحد يقول لما لا اكون انا اوسطهم، على ما نكونش انا، على مشي دروك مبادر بنصرة رسول الله، ما نخليش تتاخر الامور كما هذا شقال، هذا خلى حتى انحرقت هذيك البحايره كاع ونصحهم هاوديها طفرت. قال اوسطهم الم اقل لكم لولا، هذه تخلعني شي، لولا تستغفرون لولا تسبحون. احبس شو دخلت تسبيح هنا؟ قال لهم على ما سبحتوش من قبل، كنا سبحتو تسلكوا، ماشي لولا تستغفرون. هما داروا ذنوب ذو، هذا يناسبه بالعقل تاعنا لولا تستغفرون، لانهم هما كي تسبحوا وتنزيه لله، معناه كانوا شاكين باللي كي يعطوا للمساكين ينقص من الرزق تاعهم، معناه شكوا في الرازقيه تاع الله، طعنوا في صفه من صفات الله، وهذا قابله التسبيح. وكيما ذنون شادر باش سلك من البطن تاع الحوت استغفروا، لا قال لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، وهذه اللي غادي يقولوها هما. قال اوسطهم الم اقل لكم لولا تسبحون، هاشا قالوا كيما قال ذنون، قالوا سبحان ربنا انا كنا ظالمين. ذنون شا قال؟ لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين، باه يخرجوا من الغم اللي راهم فيه، كيما خرج هو من بطن الحوت وذي الصوره بروحها فيها يونس مذكور في التاليه، ولا تكن كصاحب الحوت اذ نادى وهو. قالوا سبحان ربنا انا كنا ظالمين، فاقبل بعضهم على بعض يتلومون. هذا المجرمون اللي بدا في التاليه يلوموا بعضهم بعض، كي يدكوهم في الحبس من 10 يكونوا صحاب برا يخدموا غايه، بصح كي يدكوهم يبدا يقول بصح انت وصلنا انت ولا هذا كل يوم عذاب واحد اخر. اللوم في جهنم عذاب زياده على النار، اللوم تلوما. ولا بغيت تعذب واحد كي يغلط لومه، الناس ما تلومش اللي يكون الخطا، واحد داير اكسيدون تقعد انت مدقدق من كرعيه وراسه ويديه وانت تبدا تقول له علاه جريت ولا دوب بلاد فديره ضرب عليك تلوم ضرب بس، وهذا وقت غير تزيد تمزق له في قلبه. ولكن في النار هذا كاين. فاقبل بعضهم على بعض يتلاومون، قالوا يا ويلنا انا كنا طاغين، خاطر طغاو بالمال والولد كما طغت قريش. يا ويلنا، هاد يدعوا على انفسهم بالصبور والويل، والويل قلنا شحال من راه هو انا كنا طاغين، طغينا ما نقفناش سيرة بونا كان يوكل المساكين وحنا طغينا. وهذه كاع عندنا واحد الجزء فيها، خاطر حنا ماشي كي بواتنا، بوك يحشم يخلي واحد واقف عند الباب، حنا تهضر معاه ساعتين وتسرحه. ما عندناش يعني هذيك حنا عندنا خلصه وكاع، والشاك بوك ما يعرفش كاع، الشاك ما يعرفش خلصه مسكين. كنا كفي اللي يكون كاع نكتبوا جورنالي زعما جرنال كاع كثره 90% يكتبوها في ليكون. واحد كتب للروميه جورناليست، قالت له بون خلعت، يا اخي جورناليست هنا، هذا هو جورنالي مسكين. هذه هي. قالوا يا ويلنا انا كنا طاغين، شو قاع داك الشيء تكاكو، عسى ربنا ان يبدلنا او يبدلنا قراءة حفص ان يبدلنا خيرا منها انا الى الله راغبون. قالوا ودي احنا تبنا ورغبنا في الله ورجعنا لله ونوينا في ربي الخير، كاش ما يعطينا حاجه في مكانها، مش يرد لهم ذيك الجنه ذيك ما بقاتش، يعطينا حاجه.
هنا ربي سكت على القرآن سكت، ما قالناش عطاهم ولا ما عطاهمش، لأن المقصد من القصة ماشي هو هذا. المقصد أن الذنوب تجر البلايا والبلاوى، يعني المصايب والمعاطب والمعايب هذو قاعد تجيبها الذنوب وتسد باب الرزق. إنا إلى ربنا راغبون. كذلك العذاب، خاطر العذاب مذكور في القرآن 3 أصناف، كاين عذاب الآخرة، وكاين عذاب تاع الدنيا، عذاب تاع حتف استئصالي كما دار قوم ثمود وعاد، وكاين عذاب يرفع يجيب وراه العافية كما سورة الدخان. والثلاثة جايين متساويين، الدخان ذكرت هذا النوع، والجاثية ذكرت النوع الزاوج، ولا اللي موراها الأحقاف ذكرت النوع تاع الاستئصالي تاع قوم عاد. 3 تاع العذاب جايين بالثلاثة. إن كاشف العذاب قليلا، هذاك ينكشف يهدد. دار ربي قريش دار لها خف عليها السنين والقحط، جاعت ومن بعد رفع عليها البلاء باه تتكاكب. وهنا ذكر ربي كذلك العذاب. هذا وين نوع؟ هذا تاع ناس ادالهم الخير تاعهم بصح خلاهم هما يتوبوا. هذا النوع الثالث، ماهوش استئصالي ماهوش تاع آخرة، وإنما عذاب تاع الدنيا تتبعه عافية يرفع. كذلك العذاب ولا عذاب الآخرة. العذاب الزوج ماشي هو الأول، ولا عذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون. تعيا تتعذب هنا بصح الآخرة أكثر. ولا عذاب الآخرة أكبر، بصح ما تعرفها بلي أكبر إذا يكون عندك علم، لو كانوا يعلمون. احنا من ما عندناش العلم بذي العذاب سيبنا نديروا الذنوب بزاف. اللي يكون عنده علم بعذاب الآخرة ما يديرش، مسكين يكون وقار. الذلة الآخرة، الخوف من الآخرة يذله. وبعدما ذكر الله مصير الفجار يذكر مصير الأبرار. ها الجنة تاع الصح، إن للمتقين عند ربهم جنات، جمع للتكثير، النعيم يتنعم فيها أهلها. إن للمتقين عند ربهم، كاش جنة كاش خير كما العندية، كونها عند الله يزيدها. إن للمتقين عند ربهم، عند ربهم، إن للمتقين عند ربهم جنات النعيم. ثم هذه القاعدة التي ينبغي أن يرجع فيها إلى الوحي لا إلى الأهواء. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ أو ترغب يكافر كما مسلم؟ هذه القاعدة من جبتها؟ هذا سؤال قريش. هم يقولوا عندنا نفس المصير كيفنا كي محمد وصحبه. لا، ربنا يقول لهم المسلم والمجرم ماشي كيف كل واحد وله مصير. أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكموا؟ هنا تجي دفعات متتالية طخ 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 طخ، هكا القرآن. وربي كي يدير هذه الدفعات المتتالية يطيح خصمه ويهونه. وين كاينه هذه بزاف؟ هذا خطرنا خطره الشيخ محمد الغزالي الله يرحمه. كنا أطفال سنقرأ راني في الجامعة تما أطفال في الثمانين، كانوا يدونا الملتقى الفكر الإسلامي ابن عكرمة في الأخرى هذه كلاب ديفهم، ويديروا ملتقى فكر الإسلامي. يا خسرة هذاك الملتقى، كانوا يجوا علماء من المشرق والمغرب ومفتون، خير كبير. خطرة في العام يطلع إيمانك للسماء، دعاة من كل وعلماء من كل طبع. وكي يطلع هو المنصات قال تأملت سورة الطور فرأيت أمأمتها هكا نعم كأنها ضربات سياط تنزل على جلود المشككين لا لتعذبهم إنما لتلسعهم فتحرك مشاعرهم فيرجعون يجرون أذيال الهزيمة خانقين. تأملت سورة الأنبياء في أواخرها فقلت معنى الوراثة وأن الأرض لله يرثها عبادي الصالحون إلى آخر ما قال. الأمعامة تاع سورة الطور جاية هنا فني بعض منها، والأمعامة هي ضربات متتالية طاق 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 يطيح خصمه ربي. قالوا انتم كيف قريش راه يبان لكم محمد وانتم كيف يوم القيامة. ها أفنجعل المسلمين كالمجرمين؟ ما لكم كيف تحكمون؟ هذا حكم جائر. زيد أم لكم كتاب فيه تدرسون؟ ولا عندكم وحي وروه لنا؟
إذا عندكم كتاب قبل القرآن خول لكم هذا الاختيار، ورونا. أم لكم كتاب فيه تدرسون إن لكم فيه لما تخيرون. إن لكم فيه هذه ساهية، أن لكم فيه، هذا هو معناها. هذا الكتاب اللي راه عندكم فيه هذه الاختيارات لكم تديروا فيها، باللي اعطاكم خول لكم ورخص لكم الاختيار. أن لكم فيه ما تخيرون، أي أن في هذا الكتاب ما تخيرون. 3. أم لكم أيمان علينا بالغة، ولا عندكم أيمان عهود مؤكدة بأيمان باللي أنا نعطيكم ترخيص تديروها، وعندكم منشور من عند ربي وشاك من عند الله ديروا رايكم وتخيروا هذه الاختيارات. زيد. أم لكم أيمان علينا بالغة إلى يوم القيامة إن لكم لما تحكمون. ولا وروني شكون الذي راه يمليكم في الهضره، زعيمكم، سلهم أيهم بذلك الزعيم. زعيم كما في سورة يوسف، وأنا به زعيم، يعني أنا نتكلف بهذا، أنا نتحمل هذه، نتحمل تبعات هذه الأحكام وهذه الاختيارات. وروني مكاش. أم لكم شركاء، ولا عندكم شركاء وهمية هي اللي تمليكم؟ قولوا لي. أم لكم شركاء فليأتوا بشركائهم وإن كانوا صادقين. وقع هذه طيحهم ربي وداهم للآخرة بيشوفوا مصيرهم. يوم يكشف عن ساق. حديث أبي سعيد الخدري في البخاري، ساق الله. الله يثبت في ذي الآية بأن له ساق، كما يثبت باللي عنده يد وعنده عين إلى آخره، لكن كما يليق بجلاله سبحانه عز وجل. كاين اللي الفرق الأخرى فسروها بشدة، وكاين اللي قالوا حتى أهل السنة وفسروها بشدة. نهار الشدة، وهذه معليش يجتمعون الزوج، الشدة وكشف الساق. يدعيهم ربي للسجود، يقولوا نوضوا سجدوا، ما يطيقوش كي يسجدوا ظهرهم يبقى ما ينحناش. نضربوا نطيقوا ندوروا ظهرنا نحنوه. صح يوم القيامة الكافر يجي يسجد يسيب روحه كي اللوحة، ما يطيقش يتوى، يطيح على كفاه والعياذ بالله. وهذه الآية يقول الشيخ خطرة كان يشرح لنا فيها، قال لنا انتم الطلبة اعتبروها، اعتبروا باللي قادر ربي يحرمك بالسجود في الدنيا. في الدنيا ما تسواش السجود. يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون. ذل خاشعة أبصارهم ترهقهم أي تغشاهم ذلة، يعني خاشعة أبصارهم. هذا حد لغوي، شو كي دايرس، شو ذاك الحال متقدم على الآخر. خاطرش المعارف اللي يجي موراها أحوال والنكرة يجي موراها صفات. أبصارهم هذه فيها إضافة فهي معرفة، وخاشعة هي حال جاية قدامها، وسبق الحال على أبصارهم، لأن التقديم والتأخير في البلاغة فله هذه فاني عندها معنى عليه، لأن اللي يهمنا هو مش أبصارهم، وإنما الخشوع الذي أرهقهم. ترهقهم ذلة أي تغشاهم، يعني تصيبهم مذلولين في وجوههم. وداك تتصوروا اخوتي هذو الكفار لهم طاغيين فوق الارض، تشوفهم ها في يوم القيامه. دروك انت تامن ربي ولا ما تامنش؟ لا قران راك تشوف طروب كيهضر يدير غير كذا، هذا غادي وجايين لها وستالين ولينين كاتل 50 مليون 50 مليون كاتلهم في الجمهوريه الاسلاميه. هذو قاعد تشوفهم يوم القيامه دايرين خاشعه ابصارهم ترهقهم ذله، وقد كانوا يدعون إلى السجود وهم سالمون. كانوا في الدنيا يقول لهم ربي اسجدوا ما دام عندكم الصحة وهم سالمون. فذرني، ذرني يعني اتركه دي، معناه يا محمد صلى الله عليه وسلم أنت كمل طريقك في الدعوة، وأنا هذو خليهم لي، ما تقسينيش وين تنعاقبهم ولا كيش نعاقبهم، خليهم لي. ذرني كاينة في كاع الربع في 3. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث اللي هو الوحي والقرآن سنستدرجهم من حيث لا يعلمون. والاستدراج شهوة ربي يجي دايه للنار هو حاسب راه يزيد له في النار. كاين اللي يقولوا استدراج كلما أحدثت سيئة أحدث لك نعمة وإما تعصي يزيد يعطيك، هذا استدراج. كاين اللي كي يعصي ربي تزيد الصحة تاعه، وكي يعصي يزيدوا يرقوه.
كي يكون يظلم في 10 يردوه يظلم 50، حتى اللي يردوه يظلم 1000. وكاين اللي بالمال وين ما يعصي يزيد يترفع، هذا استدراج. زعماك ما يكاكيهش ربي باه يولي، وانما يزيد غير لقدام. معناه كي يعصيه يرزقه من الحرام، وكي يزيد يغضب عليه يبارك له في الحرام. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، وما يعطيش ربي دقيقه باه يخمم لا ذا حلال ولا حرام، اللي بدا طاير. وما يعطيكش يلقى المؤمنين خاطر يفكروه في جنازه وتسيبه يحوس يضحك، ما يتفكرش الاخره، ما يبغيهاش. فذرني ومن يكذب بهذا الحديث، وين غادي يروح؟ سنستدرجهم من حيث لا يعلمون واملي لهم ليزدادوا اثما. تذكر ربي عليهم خليهم طايرين، واملي لهم. ربي ما يتقلقش، املي لهم زيدهم ان كيدي متين. معناه الكافر ماشي يحارب في رسول الله، يحارب في ربي. كيدي متين، كيد الله، فانهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بايات الله يجحدون. موسى هم يحاربوا فيه ويقول لهم يا قوم لا تفتروا على الله كذبا، انا على راكم تحاربوا في ربي فمشحتكم بعذاب. واملي لهم ان كيدي متين. ومن بعد جات هذه الاسئله، ام تسالهم اجرا فهم من مغرم مثقالون. تسمى ماكش تقول لهم يا محمد خلصوني باه تدخلوا للاسلام، خلصوني، ولا باه نوريكم الدين خلصوني. ما اسالكم عليه من اجر، انا ماش نخلص. بالك كونك تقول لهم خلصوني، بالك ما بغوش يدخلوا للاسلام خاطر ما عندهمش، فهم من مغرمين مثقالون. تسمى الغرامه هذيك ثقل لهم الكاهل تاعهم ما يطيقوش. هذا باطل. اسلام كوش باطل، جامع يبنوها فيه كل شيء جديد، اللي بغى يدخل بصح كانتينه تدخل بالدراهم، مرقص ليلي تدخل بالدراهم، ملهى تدخل له بالدراهم، وهذاك باطل وما تجيش. طريق ربي ما فيهاش كاع ما تخلصش. كنا قلنا ربي اللي يبغي يتوب يدير دوسي، وشوفيه باطل. تبغي توب كيما راك مكحل الهوال ديال من اللي زد، توب غير الفم بينك وبين الله. اليهود ما كانوش كانوا يقتلوا انفسهم، فاقتلوا انفسهم فتوبوا الى بارئكم فاقتلوا، قتلوا نص بعضهم بعض. تا موسى قاعد يستغيث قال ربي كملوا بعضهم بعض، الطف بهم، فجعل ذلك القتل كان توبه للاحياء ومغفره للاموات. دوك اللي اتخذوا العجل. زيد أم عندهم الغيب فهم يكتبون، يعني عندهم علم من الغيب فهم يكتبون به هذا الباطل وهذا الافتراء. ثم جاءت النصيحة لرسول الله صلى الله عليه وسلم فاصبر لحكم ربك. كعب دي شجاب دي في هذا التفسير تاع فاصبر لحكم ربك، هذه اللي جايه هنا في الثاني. ورق الحكم القدري هنا كاين اللي يقولوا زعما الاذى اللي راه يجيك من جهه قريش ومن جهه الكفار اصبر له، فاصبر لحكم ربك وما تجيش كي يونس. ولهذا رسول الله في الحديث تاع البخاري كان يقول لا تفضلوني على يونس بن متى، ما تقولوش محمد خير من يونس، ما تقولوش زعما هو ما صبرش. يونس عليه السلام بلا ما يستأذن الله قنطوه قومه، كاين اللي يقولوا كان نبي عادل، قنطوه خرج وخلاهم، قال لهم اقعدوا على الكفر ولا دبروا لسانكم وراح. كي راح صرات فيها القصه اللي تعرفوها كاع، بلعات هذيك الحوته بلعات. عاقبها ربي قال لها ربي ما ديرش كيفاه، فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت. صاحب الحوت يقولاه ذنون والصوره تبدا بنون. كصاحب الحوت اذ نادى وهو مكظوم اي مهموم، خاص كان في بطن الحوت في وسط المحيط الداخل وفي الظلمه في الليل. شكون يشوفك؟ شكون يشوفه من سرطه تاع حوته في الظلمه وفي البحر الداخل؟ شكون يسمع به وكي يتنفس وكي ياكل؟ بالان كبيره سرطته يدينا ثلاثه الداخل. بصح سمعه ربي من قال لولا ان تداركه نعمه من ربه. وهنا بدات فبما انت بنعمه ربك بمجنون، ديك نعمه الوحي وهذه نعمه الانجاء.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ قذف بالعراء وهو مذموم.